الحمد لله تمام. إيه حكوا معي يوم عيد الأم، وكمان كنا علقانين قبل بيومين، وكان كمان أنا وياه يعني كانت خربانة الدنيا بيني وبينه كمان. كمان تاني يوم بالزور لحتى قدرت أحكي معه يوم عيد الأم. الحمد لله منيحة، أهلا وسهلا. عم يفصل عندي ال live، عم يفصل عندي ال live. الله يسلمك. أنا نزلت تسجيلات كلياتهم، نزلت أنا عندي نزلت بال live أكثر من تسجيل، يعني فيكم تسمعوا، وأنا ما عندي مشكلة، لسه عندي كثير يعني تسجيلات لإله. ما بعرف ليش، لأنه مثلا أنا بدي أسمعكم التسجيلات صار يفصل، ما أنا نزلت التسجيلات بال live وفي كثير عندي تسجيلات، ليش يعني لأكذب؟ يعني ما بعرف. ايه يبلغوا قد ما بدهم يبلغوا. نشوف رجع سمعكم نفس الأصوات اللي نزلت في تسجيلات عم تقولوا لي سمعينا اياهم، انا نزلتهم. ايه تسجيلات جديدة نزلت بال live اليوم. هلا كيف ما في صوت؟ هاتي ارجع اسمع التسجيل تبع اللي نزل على ال live المساء. تم تقييد ظهور بس لمدة 10 دقائق، شو يعني؟ بس المباشر غير مؤهل للتوصية وأصبح مقيدا ومحصورا في نتائج البحث عن المباشر. هاتي الصوت، بس اعطيني التليفون دقيقة. خلي قد ما بدهم يبلغوا، رح يضل ال live ينفتح. عم ببلغ سكري. طيب ماشي ماشي، أنا رح سكر هلا ورح أرجع أفتح.